كنرحب بكم من جديد، على امل ان هذا الفيديو يلقاكم بخير وعلى خير. عوده اخرى بعد غياب طويل، شويه غيبت على القناه وحاولت ان نرجع بنكهه جديده ان شاء الله. واول حاجه اني غيرت اسم القناه، كانت باسم ديليسيا ودابا رديتها باسم شهوات دار المغرب. يعني اي حاجه عندها علاقه بدار المغرب او بالمغرب، سواء عادات تقاليد وصفات شهوات اي حاجه ان شاء الله نحاول نشاركها معكم ونقترحها مع هذا ونحط لكم في القناة. نتمنى أن يكون موفقة. أول حاجة أني ترحب بالأوفياء وتنشكرهم بزاف اللي مازال معايا في القناة متواصلين معايا رغم أني تنغيب، تلقاهم مازال أنهم كينتظروا الجديد. وكنرحب كذلك بالجدد وتنقول لهم مرحبا وألف مرحبا في قناة شهوات دار المغرب. وبحكم أن الفيديو ترحيبي غنشارك معكم طاقم أو أواني ديال تقديم الشاي المغربي بحال البرارات الصواني وكذلك مرافقات حتى اخرين غادي نشوفوهم فيما بعد. كنتمنى ان هذا الاقتراح يعجبكم ونال استحسانكم، خصوصا انها مشتريات او من منتوجات من الصناعه التقليديه المغربيه. باش ما نطولش عليكم اكثر ندوز نشوفوا اول حاجه واللي هي الصينيه، واللي ولا بد منها في تقديم الشاي المغربي. كما تبان لكم صينيه هماويه، صينيه فخمه زوينه بزاف. هذا اخر ما كاين حاليا، يعني اخر يعني الصواني اللي دارجه حاليا. هذا النوع اللي تيكون مشبك، هذا مخدومه بالنحاس، يعني خدمه نحاس الخالص 100%، صنع يدوي يعني من ايادي الحرفي او الصانع المغربي الفاسي. خدمه زوينه بزاف، كاينه في الزواق مختلف، كاين البلدي كاين الرومي، يعني على حسب ذوق كل واحد. مخدومه مزيان، هذا لكالي فيها الجوده والاتقان زوينه بزاف. هذا القياس هذا ديال قياس 45 اللي يقدر يهز لنا 12 كاس. صينيه ثقيله، هذا كما سبق لي ذكرت بانها ديال النحاس ومشله بالنيكل او الفضي. مساج كذلك البراد كما تيبان لكم. هذا النوع البراد تيسموه الملكي، زوين بزاف، هماوي كما تنقولوا. القياس ديالو يقدر يهزنا حتى الاترو ونصف، لان هذا بالقياس الكبير. شوفوا لي كيفاش مخدوم بهذيك الزواقه البلديه ديال الضما. شوفوا لا فينيسيون كيفاش، يعني تحيه للناس ديال الحرفه اليدويه ديال الصناعه التقليديه المغربيه الفاسي، زعما الله يعطيهم الصحه. كاين في هاد الشكيلات، كاين الشكل كاين الزويقات مختلفين. كاين هاد الشكل هذا شويه، هذا شويه رومي تعيطوا له المشرط. يعني نشوف الخدمه في الرجيلات في الايد ديال البراد وثقيل، من البريدات كلهم ثقال. شوفوا لي كذلك، شوفوا لي هذا الشكل هذا اولا هذا الزاز هذا الشكل شويه رومي كذلك بنفس الخدمه ديال النحاس ومشلي بالفضي. شوفوا التشلال كيفاش داير، الاتقان والخدمه نقيه بزاف. بالنسبه لهاد البراد كاملين ديال النحاس ومشلين بالفضي اولا بالنيكل، تخدمي بهم بكل اريحيه، ما تخافيش منهم، ما يوقع لهم حتى شي حاجه، يعني مضمونين. يعني تقدري تعمليهم فوق هذا فوق الفرن وفوق الفخر ديال الضوء، يعني تخدمي انت مرتاحه ما يوقع لهم حتى شي حاجه. وكذلك في التنظيف ديالهم، فقط انك تجنبي انك تعمليهم في الغساله، تغسليهم تنظفيهم بايديك يكون افضل واحسن. شوفوا كذلك هاد الصوانيه بحجم صغير بنفس الخدمه ديال الصينيه الاولى الكبيره، هذه بحجم صغير منها، قياس ديال 40. خليتها كنعمل فيها هاد الفنايق او هاد الفناير او هاد المجامع، كل واحد واش تيقول لهم، اللي مختصين في السكر وهذا واتاي والنعناع. شوفوا لي هاد البريد الصغير، هاد الصغير انا خديته باش كندير باش كنحضر الشاي الصحراوي كيبغي يبرد صغير. كذلك من طقوس الضيافه اننا كنخدموا مبخره كما تنقولوا. شوفوا لي هذا الشكل، هذا الشكل البلدي، كاين في الذهبي وكاين في النقري وكاين في النحاسي خالص. هذاك النحاس انا ما شللتوش، خليته هكاك.
وكاين هذا الشكل هذا، يعني كاين باحجام، يعني ملي كتمشي راه كاينين باحجام صغيره ولا يعني فيه 4 احجام، كاين الصغير وكاين اللي مكبر منه شويه، متوسط وعاد الكبير، كيكونوا فيهم 4 الاحجام هاد المبخرات. وهذه هي المشتريات ديالي، وهادو هما البريدات، خدمه فاتيه، خدمه ديال النحاس من الصناعه التقليديه المغربيه، خدمه زوينه بزاف. كاين حوايج اخرى، مسائل حدا اخرى، يعني ما تردوش اننا نمشيو نتقداو من المنتوجات ديالنا ديال البلاد الصناعه التقليديه، خصوصا هاد ملي تيكونوا مخدومين بهاد الجوده وبهاد لا فينيسيون وهاد النقاوه وهاد الصفاوه في الخدمه، وخا تيكونوا دايرين ثمن شويه، معليش كتاخدي شي حاجه نقيه وزوينه. دائما اننا ملي كنبغيو نقدموا شي حاجه للضيوف ديالنا راه كنحاولوا اننا بطبيعه الحال كل واحد والمدخول ديالو على حسب امكانيات كل واحد، نحاولوا اننا ناخذوا شي حاجه زوينه، شي حاجه هماويه، شي حاجه ديال النخوه، خصوصا ان الضيافه المغربيه معروفه بالجود والكرم، وحاول يقدم اي حاجه زوينه عنده. هذا كما تيبان لكم هذا العلك كنخدم به ملي كنبغي نقدم اولا نحضر الشاي الصحراوي. نحاول مره اخرى اني نشارك معكم طريقه تحضير الشاي الصحراوي بالعلك وبالزعفران وبالمسائل. كنتمنى هذا الاقتراح يعجبكم لانه فيه شي حويجات زوينه بزاف، نتمنى انها تكون حاضره في كل بيت. وهذه هي الحطه ديال الصينيه ديالي بالكويسات والبراد، كنجي حطه هماويه منخويه زوينه بزاف. كاين كذلك حتى هذا النوع ديال الصواني تيكون شويه اخف من الصينيه الاولى، ما تيكونوش ثقال بزاف، وكذلك بنفس الخدمه، يعني حتى هي مخدومه بالنحاس، يعني مصنوعه بالنحاس، وكذلك خدمه يدويه منقوشه بالايد، فيها رجيلات صغار، يعني كتكون خفيفه ممكن تستعمليها استعمال اليومي. عملت فيها هاد الكويسات اللي عقلتوا عليهم، هاد الكويسات من الزمن الجميل، يعني من هذا الشكل كانوا قدام وبحثت عليهم تلقيتهم، يعني الشكل الاول كنت كنعقل عليه كانوا قدام. عملت معاهم كذلك نوع اخر من البرارد، نتمنى انه يعجبكم. وما نساوش كذلك التاويل ديال في تحضير اولا في تقديم الصينيه المغربيه. نحاول شي فيديو ان شاء الله نحاول نشارك معكم جلسة الشاي المغربية من أول حتى الآخرة، يعني ديك الجلسة ديال اللي كتكون أرضية بالمسائل ديالها بالحطة بكل شيء. نحاول كذلك أني نقترح أو نتقسم معكم طريقة تحضير الشاي الصحراوي كذلك بالمسائل ديالو بقواعدو بالجلسة ديالو. وهادو هما الصوالي ديالي، كنتمنى انه يعجبكم، نتمنى هاد المشتريات اللي من منتوجات الصناعه التقليديه المغربيه يعجبكم وينالوا استحسانكم. ما فيها باس اننا ناخذ حويجات من الصناعه التقليديه المغربيه لانها شي حاجه ضروري ولا بد منها، خصوصا ملي كتكون الخدمه متقونه ويدويه كتكون متقونه. هكا باش نقدروا نعرفوا بالمنتوجات ديالنا، منتوجات ديال البلاد. كنتمنى هذا الفيديو يعجبكم وينال استحسانكم، ونخليكم كيف دائما على امل اللقاء بكم في فيديو جديد، اقتراح جديد دائما من قناه دار شيوات دار المغرب. وما تنسوش تعطيني رايكم في اختيار هذا الاسم. أخليكم الفيديو ماجي إن شاء الله، ومع السلامة.